مساء الخير حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم قطعه خرافية مميزة بصلي من الموديلات الفصال خاص الشركة تاج الاناقة. علي قرب لي على الموديل، خل يشوفونه اكثر، خل يشوفون فصاله، خل يشوفون ترتيبه. شوفوا لي التلة مالته. طبعا التلة puff اللي احنا نسميها قصة الاميرة هسه الجديدة. اهم شيء رايكم بالبدله. قطعه تفصال خاص، اللون مالتها مميز بصلي، اردان، الردان اللي ما تريده ينشال، مو فد مشكلة. انتبهوا لي على المسرح مالتها. انتبهوا على قصة الظهر، تجي قصة 7. علي صور لي قصة الظهر، حتى قصة الظهر بيها فكرة.